أكبر خسارة وأكبر نكسة وأكبر فشل لمنظومة حكم تبون. كيفاه تجيني دوك تقول لي باللي الجزائر منتصرة وتقول لي صفق لتبون؟ كيفاه نصفق له؟ يعني على أي أساس نصفق له؟ نكذب عليه؟ نخدعو ونقول راك مليح؟ ماكش مليح، راك موخذها وبادي البلاد للحياة. واش تعوزني نكذب عليك ونقول لك راك مليح؟ ماكش مليح. الرئيس الذي يغير 6 حكومات، 6 مدراء مخابرات، 6 مدراء شرطة، 6 مدراء درك الوطني، الوزراء بالشكارة بالبالا، عرفت بالبالا، وغير كل يوم وزير، الأمناء العامون في الوزارات كل سمانة شهر بدل. عدم استقرار. الرئيس الذي يقيل وزير لأنه فشل ثم يعيد تنصيبه لأنه فشل، شيء رهيب خطير. نحن مقبلون على تغيير الحكومة للمرة السابعة، 7 حكومات في 6 سنوات، 7 حكومات. هل هذا نجاح؟ هل هذه قوة؟ مدرب تاع كرة قدم، الفريق كيبدلوا كل عام، يبدل الفريق كله، مش يبدل لاعب، يعني يبدل فريق ويجيب لاعبين افشل من اللاعبين اللي فاتوا. هذا مدرب مليح؟ هذا مدرب فاشل. كيف انا نصفق له نقول له راك مليح؟ نكذب عليه؟ نخدع فيه نقول راك فاشل. فاشل. عليك ان تصلح الفريق اللي معك او تستقيل. وانا من هذا المنبر اقول لتبون عليك ان تصلح او تستقيل. ما تديش بلاد الواد اسمه محمد، ما تتبعوكش. انا اطالب تبون باصلاح الوضع في اقرب الاجال او الانسحاب بشرف، تقديم استقالتك، لانه ما نعيشه الان يشبه الى حد بعيد 92. رانا في فوضى وتخلاط وكذا، ويشبه الى حد بعيد قبل 2019 الفتره تاع الحراك هذيك.